عليكم اخوتي الطلبه. التمرين اللي قدامنا تيقول لك الى مونتيغ 4.075 ملغ دان مونو اسيد. نكدو على هذا مونو اسيد. عندنا مونو اسيد ديال سيد مونو اسيد صافي بي بولاريتي كتساوي واحد. مونو اسيد دي كونتونون سي اش او فيه سي او اش او فورنيغ عطانا واحد 9.15 ملغ دو سي او 2 و 2.25 ملغ ديال اش 2 قال لي كالكول سيزي لي بورسونتاج دو سي و اش او دون دي. غنكالكوليو لي بورسونتاج اون فوا كنشوفو بعدا واحد الكومبوزي بحال هكا كنعرفو بلي راه خصنا لا ماس ديال الهيدروجين ولا ماس ديال الكربون باش نديرو لا غولاسيون الاخرى ما بين لي ماس ديال لي كربون والهيدروجين. لا غولاسيون اونتر الكربون والشونتيون والبورسونتاج راه كاينه وكلشي كاين وغنخرجو سواء غادنا نطبقو حنا صافي. واش عندنا دو غرام ديال العلاقه اون جينيرال دو غرام دو اش كيعطي لينا 18 18 غرام اش 12. عندنا هنا ام ديال اش دو غرام دو اش ام ديال اش كتعطينا 2.25 ملغ ديال اش 12. نخرجو ام ديال اش غادي نخليو التحويل هكا ما غاديش نحولو 2.25 غرام ملغ مضروبه في 2 غرام مضروبه في 2 غرام مقسومه على 18. 18 شنو 18 غرام 2 غرام هنا ملغ. بقى لنا ماس بالملغ وحنا عندنا ماس ديال الشونتي بالملغ دونك يبقى كلشي بالملغ باش يسهلوا لنا الخدمه ياك. هي 2.25 في 2 18 2.25 مضروبه في 2 مقسومه على 18 0.25 غرام. واش عندنا الحاله الثانيه 12 غرام ديال 12 غرام دو كربون اش كتعطي لينا 44 غرام ديال السي او 2 ياك دو سي او 2 و ام دو سي اش كتعطي لينا 9.15 ملغ 9.15 ملغ دو سي او سي او 2. دونك ام دو سي شنو كتساوي 9.15 مضروبه في 12 مقسومه على 44 غتخرج لنا ثاني هذه بالملغ 9.15 مضروبه في 12 هي 139 مقسومه على 44 هي شحال 2.49 ملغ 2.5. وعندنا لا غولاسيون اون جينيرال. شنو هي ديك لا غولاسيون اون جينيرال؟ كتجمع بين الشونتي لا ماس ديال الشونتي ولا ماس ديال الكربون والبورسونتاج ديال الكربون ولا ماس ديال الهيدروجين مع لا ماس ديال الشونتيون مع البورسونتاج ديال الهيدروجين. عندك ام دو سي كتعطينا ام ديال او والبورسونتاج دو سي كيعطينا 100%. دونك البورسونتاج دو سي اش كيساوي ام دو سي في 100 ياك ام دو سي نضربها في 100 على ام ديال الشونتيون. ام دو سي هي 2.49 في 100 على سور لا ماس ديال الشونتيون اللي هي 4.075 كتساوي 4.075. هي 4.075 وكنحسبو نحسبو على تالي. عندنا ثاني ام ديال الهيدروجين كتعطينا ام ديال الشونتيون البورسونتاج ديال الهيدروجين كيعطينا 100%. هادي اش كتعطي لينا نحسبو بورسونتاج ديال الهيدروجين كيساوي ام ديال الهيدروجين اللي هي شحال 0.25 مضروبه في 100 سور لا ماس ديال الشونتيون اللي هي 4.075 وغادي نكالكوليو هادو. المهم هاد لي بورسونتاج راه باين هما حسبتهم. وهذا 60.10% بالنسبه للكربون. البورسونتاج ديال الهيدروجين كيساوي 6.13. دابا بقى لي البورسونتاج دو او كيساوي 100 موان لو بورسونتاج دو اش بلس لو بورسونتاج دو سي.
يعني شحال كيساوي هنا 32.76%. هذا هو لو بورسونتاج ديال او. السؤال الثاني كيقول لك لو دوزاج دو 98 ملغ ديال دي نيسيسيت 10 ملي كيحتاج ل 10 مليلتر ديال السود دو السود 0.1 نورماليتي 0.1 ان وندوي قال لك لا ماس مولير دو دي انسيكو سا فورميل بغيت لا ماس مولير هي الاولى ومن بعد غادي تجبد لا فورميل بغيت لو سو كومبوزي. المهم ملي كيبان لك الدوزاج ديال دي شنو هو الدي في الاول اش قلنا بلي الدي راه مونو اسيد ساهل حالو بي كيساوي 1 دابا مونو اسيد دونك ملي كنخرجو لا ماس كنضربوها في واحد ديريكت دي اسيد جوج كتضرب ديك لا ماس كتولي مدوبله كتضربها في دو فوا داكشي علاش الفرق. هادشي ديما في ليكيليبر ولا كنحسبو في ليكيليبر ولا في ليكيفالونس فهمتوني يعني بحال بيدير ليه ليكيليبر انيكيليبر ديال الاسيد ايكال ان ايكيفالون ديال لا باز هادشي غنحفظها. المهم راه لا غولاسيون غادي نحطها درتها هي الشروحات الاولين لا غولاسيون اكزاكت كتحط لا غولاسيون دبقها تخرج لك ديريكت. دونك هنا انيكيليبر ديال لاسيد كتساوي انيكيليبر ديال لا باز دونك ان ديال ايكال ان ديال بي ياك ايكال ان ديال بي ان مشيت ام دو سور غروند ام دو هاش بغيت انايا بغيت انا لا ماس كتساوي لينا ان بي في بي سور 1000 ياك سور 1000 هاد ان بي في بي سور 1000 واخا بنخرج انا ام لا غروند ام هي شنو ردها لهنا وهبطها لهنا هي ام دو سور شنو سور ان بي في بي فوا 1000 ملتيبلي باغ بي. هذاك مونو اسيد هو بي شكون هنايا مونو اسيد هو بي. الا كان دياسيد راه هنا تتكون جوج مونو اسيد هنا كان واحد عندنا دابا حنا في التمرين واحد الا كان دياسيد راه كتكون جوج صافي كنطبق لا غولاسيون ونحسب. ما ننساش بلي راه عندي 98 مليغرام لا ماس كتخرج بالغرام دونك غادي نحولها هي 98 10 موان 3 غرام دونك شنو 98 10 موان 3 فوا 1000 عطاني انا في الفوليوم تما عطاني 10 مليلتر ولا السود 0.1 عندك تمشي تقول هاد 10 مليلتر خصها تحول حتى هي الليتر هاد 10 ما كتهمنيش 10 مليلتر هنا 0.1 ان انا راه غتكون بيكون هنا المليلتر على المول ولا المول على المليلتر حنا عندنا بالمليلتر وهنا عندنا 98 بالغرام و1000 كنقسمو على 1000 لا غولاسيون اون جينيرال دونك هنا غتكون مول بار لتر بار مليلتر باش تمشي هادي مع هادي تيبقى لي هنا المول. الا نحسبوها غولاسيون غتخرج لنا هي 98 غرام بار مول دونك 98 غرام بار مول. المهم دابا قال لك حسب ليا الفورميل بغيت كنديرو لا ميم غولاسيون تاني عندي لا ماس مولير عندي لي بورسونتاج حسبناهم في الاول صافي كنديرو دوز اكس سور لو بورسونتاج دو سي اش كيساوي لنا دوز اكس سور لو بورسونتاج دو سي لا ماس توتال سور 100 وكنخرجو الحساب ديالنا وكنجاوبو عليه. عندك دوز اكس سور كيساوي لينا ان توتال و إيكغيك سور لو بورسونتاج دو اش كيساوي حتى هو ان سور 100 وزيد
سيغ لو بورسونتاج دو اش كيساوي لينا ام سيغ 100. دونك ملي كنخدم الكالكول ديالي وكنحسب اكس كيعطيني 5 و ايكغيك كيعطيني 6 و زد كيعطيني 2، دونك لا فورمول بغيت سي كوا؟ سي 5 6 و 2. بغيت نتأكد بلي لا فورمول صحيح كنمشي لا ماس كندير هي 2 اكس ناقص شحال في اي 5 زائد 6 في 1 زائد 2 16 كتساوي 98. دونك كنلقى بلي راه عندي كلشي صحيح. بون شونس بور تو.